السلام عليكم، واش راكم؟ عسلامة، مرحبا بكم معايا. اليوم ان شاء الله راح نديرو كسرة محشية. بدات سخانة وبدا الفلفل وطوماطيش وما يشبه. نبداو بسم الله. اولا هنا نشعلو على الفرن تاعنا. نحطو شوية زيت، هكذا نخدم و même temps نقول لكم les ingrédients راح نديرهم فيهم، ماشي حاجة كبيرة، يعني les ingrédients كاينين في كل دار ان شاء الله. هنايا ندير البصل، ها هكذا نقعدو نحركو فيه بشوية باش يدبال. هذا البصل راكم تشوفوا quantité، تبان quantité، بصح دوك يدبال يولي والو. وهنايا عندي فلفل، un mélange تاع فلفل حار وفلفل طرشي، واللي ما يحبش الحار ما يديرش. هكذايا نحركوهم، نقصوا على الفرن ونخلوهم يدبلوا بالعقل، نغطيوهم ونخلوهم يطيبوا بعقلهم. وهنا خياتي نجوزو للعجين ديالها. هنايا عندي كيله تاع دقيق، نزيدو له 2 كيلات تاع فرينه، وانتوما اللي حبيتو كيلو بيها، ماشي شرط بال bol هذا ولا على حساب le nombre تاع la famille تاعكم. عندي 2 كيلات هم. نزيدو لهم الملح bien sûr على حساب الدقيق اللي درتو، على حساب الكيل تاع الدقيق. ونزيدو لهم شوية زيت. هكا عينا هي ميزاننا على حساب دقيقنا هكذا، ونلايموهم بالماء. هكذا نحركو مليح هذاك الملح. لايموها ما تجيكمش يابسة bien sûr، ما تجيش ناشفة وما تجيش طرية بزاف باش ما تعذبكمش. عادي كيما الكسرة اللي نديروها normal، الكسرة رخيصة عادية. انا هنا دوك نحطها فوق le plan de travail parce que جاتني الجفنه شوية صغيرة، بلا ما نروح نجيب واحدة اخرى نحط برك هنايا. نحركوها شوية شوية، نقطعوها قبل باش تتلايم تتخلط كاع في بعضها هكذا. هاي ما جات طرية ما جات يابسة، جات مليحة برك. دوك هنايا نعجنوها شوية شوية. هاي هنا خياتي العجينة تاعي بعد ما وجدتها، درت زوج يجوا من تحت وزوج اللي نكوفريو بيهم. هنا نغطيهم بال sachet bien sûr ونخليهم يغوبوزيو le temps اللي توجد la farce ديالنا، ونوليو دوك la farce نشوفوها. هكذا شوفوا كيفاش تبان كامل. هذاك انا ما خليتوش، كنت نخدم منه، كنت نحركو يعني ماشي مخلياتو وحدو ومغطياتو او دبال كامل هكذا. دوك هنا نزيد له حبيبات الطوماطيش قطعتهم رقيق، كوبيتهم هكا en dés. وهنا نزيد له طوماطيش conserve ثاني، واللي عندها طوماطيش بزيادة تاع الحب c'est mieux. انا ما عنديش بزاف طوماطيش، نديرو زوج حبيبات درتهم. هو يجي بنين بزاف بالطوماطيش تاعنا. فريشكا هذه جديده، ونزيدو العكري هكا. ديروا لها شوية ملح. ملح في الاول ما درناش parce que باش ما يزيدش يطلق الماء ديالو. انا نديرو شوية كركم، هذا اختياري، انا برك حبيت نديرو، هو ما يندارش فيه mais انا حبيت نديرو. نزيدو لها شوية فلفل كحل bien sûr. هكذا خلطوهم كامل وما نديرو لهمش الماء، نخليوه غير يطلق هذيك الطوماطيش تزيد تطلق معاها ويطيبوا فيها. وهنايا رانا ولينا العجينة تاعنا خياتي، التشكشوكه تاعنا طابت، la farce اللي راح نديرو فيها غادي نحلوها رقيقه، ما نحلوهاش خشينه. هكذايا، بسم الله. هامليك هنايا انا راني حليتهم في زوج، حليت وحده كبيرة وحده صغيرة كما قلت لكم. Bon هنايا نحكموا ديك la farce، بسم الله. نمشيوها كامل، نخليو غير شوية تاع les bordures باش نغلقوا بها. وهنا نحكمو un pinceau وندورو لها هكا باش ما تتفتحلناش. هي على كل حال ما تتفتحش parce que كي تقلبيها عليها ما تتفتحلكش. ها هكا، ونجيبو هذيك la pâte deuxième ونحطوها عليها، بسم الله. هكذا نشدوها كامل هكا شوية شوية ونغطيو، نحاولوا نسيو نغطيو كاع هذيك التشكشوكه. هكا ونعاودو نجيبو هذا الزايد نجيبوه هنا هكذايا. هنا غلقناها ودوك نرفدوها ونحطوها فوق الطاجين. هكذا، وما نزيدوش للفرن باش ما تتحرقلناش، نطيبوها بالعقل. هكذا هاد les bordures سيو نحبطوهم هكا شوية شوية باش ما يجوناش بزاف خشان. هكا هذا ما كنقعدو ندورو فيها بالعقل بالعقل حتى تتحمر لنا، ونعاودو نقلبوها على الجهة ال deuxième. هنا خياتي هاي لك بعد ما طابت حميمره ما شاء الله. شوف هنا نقسمها لكم. انا ما حطيتهاش فوق la grille، نتوما حطوها فوق la grille خير باش هكذاك ما ديرش فيها la vapeur هذيك وتقعد croustillante. هاي لك هنا خياتي، شوفوا la farce تاعها، واللي يحب يدير لها شوية زيت زيتون من الداخل يدير لها. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم وتجربوها وبصحتكم d'avance.